ما قل لك حالي طارئة، ولك حالي سري سري، أبقدر قل لك إياها، بتبطل سرية ذكية إذا قلت لك إياها. ولك كيف ما طلعت من المكتب؟ ما سمعتك زمور السيارة؟ ولك لكن طلعت من المكتب، بس حالي طارئة، حتى المعلم ترك لي مكتبها. أنا قاعد هلا في مكتبه. لك وعلى كرسي إيه. بس شو كرسي؟ بالله أنا بستاهله. إيه بالله بستحقه. كيف؟ شو ما تقولي؟ الضيوف؟ ولك هلا وقتين الضيوف هلا. خلص اعتذري مني. قلي لي اني بمهمة مستعجلة. بس بحذرك تقولي لي سريها. ماشي. لا لا هني بيتفهموا. لك لكن إذا ما تفهموا بيكونوا عملاء. بدهم يتفهموا كيف لك؟ خلاص. شوفي لازم تعرفي اني مشغول كثير، بالله ما اقتطع من وقتي اقتطاع هلا احكي معك. لك لا لا الشغل لفوق راسي، العالم كلها ناطرتني. خلاص خلاص بحكي معك ما تطول. يلا مع السلامة. يلا مع السلامة. اهلا اهلا، bye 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 bye، مع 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 السلامة، اهلا. يلا عيني ربه لهالمكتب عيني.